ولا ولد بن جلون ولا ما عرفتش ولد الحاج مكوار، دير فيها الطاقم التقني ودير فيها المكتب المسير، ماكينة الصابون. حنا واش حنا ولينا الكتروبلانيت؟ واش انت بوحدك اللي ودادي في المغرب؟ واش انت بوحدك اللي مدابز مع les pages ومدابز مع القنوات ومدابز مع ال président؟ اللعابه تبرقتي لهم، انت طبتي، انت الوحيد اللي كنتي كطبل ليهم، وانت الوحيد اللي انتقدتيهم، وانت الوحيد اللي داير ال social media، وانت الوحيد اللي ودادي. واش حنا ماشي وداديين؟ وفوت عليك الوداد دابا وليتي ال président، راه ما كاينش شي مشوش قدك انت يا الميكروبي العنكبوت. حيمود خصك تزيد شوية من الاجتهاد ديالك. انت يا الحسوني، انت يا شكون؟ انت يا ولد بن جلون، خليها لك باك. الوداد راه ماشي ديال امك، الوداد راه امه، راه عندها شعب ديالها كيموت عليها. الوداد راه مؤسسة كبيرة عليك، فوتها عليك. انت بوحدك اللي كتناقص في ال social media في الوداديين، فوت عليك الوداد. الوداد راه عندها امه ديالها، لا ناضت راه تاكل امك. والغريب في الامر انك ما كديبلاصا معاها، ما كتبعها، هي جالسة كتغني مور الثلاجة تما. الوداد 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 هي تتبعها وتفورني على راسك، ماشي تفورني بالتطبال وبالتغياط ديال صحابك. هي المرايقي، اكبر مرايقي راه هو انت، والجميع كيعرفها. وتا وداديت هي تتبعها، ماشي تا وداديت هي تطبل علينا في ال social media. وفوت عليك الوداد.